مرحبا بكم اليوم في حلقه جديده اللي غادي نشوفوا فيها الاناليز الى ريفيو ديال ليبيزود 6. هاد ليبيزود نقدروا نقولوا على انهم لعبوا بزاف على الجانب ديال الاثاره وهملوا فيها الجانب ديال القصه اللي كانت غادا في واحد المسار اللي هو منطقي اللي هو الاساس ديال هاد لا سيري من البدايه ديالها. الا كنتي اول مره غادي تفرج في الفيديو ديالنا ما تنساش تابونا في لاشين، دير لايك للفيديو الى عجباتك باش هكا ديما وصلك الجديد. بقاو معنا ندوزو ديريكتومون لا ديكورتيكاسيون ديال هاد الفيديو. من البدايه ديال ليبيزود تيبينوا لينا لان غادي تكون لها فيها وغادي يكونوا لي دراغون من وراء لو مور، داكشي بان في الماب ديال ويستيروس اللي كاينه في دراغون ستون. ابخي تنشوفوا لو جروب ديال جون سنو اللي غاديين او دولا دو لا مور بوغ ميسيون لانهم يصيدوا واحد من لي وايت وولكرز اللي غيديروا كينغز لاندين عند سيرسي باش انها تثيق بان كاين فريمون واحد لو دونجي ديال لي وايت وولكرز وتقبل على انها دير ديك الهدنه باش كومسي تكونسونطراو على لو نور. حنا كناش نعرفوا على ان سيرسي حدا واحد لو زومبي اللي هو غريغور كليغان اللي كان رجعو كيبر من بعد ما مات، ولا دابا بحال واحد لو زومبي تيتحرك وتيتبع لي زور ديال سيرسي. نقدروا نقولوا على ان غريغور كليغان تيشبه تقريبا بواحد الصفه او باخرى هذوك لي مور فيفون او بيان لي وايت وولكرز اللي كاينين في لونور. الوغ علاش سيرسي ما غاديش تقبل او بيان ما غاديش تيق هاد لو في هذا لان فريمون كاينين لي وايت وولكرز وكاين هاد الدونجي هذا بلا ما يديروا هاد الحاله هذه كامله ديال انهم يمشيو حتى لونور ويصيدوا واحد منهم ويجيبوا لها باش هي تيق. هنا نقدروا نقولوا على انهم زادوا فيه شويه. ابخي تنشوفوا غاندري اللي كان كاين في خاطينيتي سون بانيير من داكشي اللي كانوا داروا معاه، من بعد ملي كان جا بغى يولي واحد منهم شدوه باعوه ميلي سونتر، في الاخر تيتسامح معهم. وتنشوفوا تا جون سنو تيعاود لي زافونتور ديالو اللي كان دار مع بابا جورا، وجورا حتى هو تيقول ليه بلي نيد ستارك كان باغي يقتلو، حيت كما تنعرفوا على ان جورا كان تيتاجر او بيان تيبيع في لي اسكلاف، والحاجه اللي كانت ممنوعه في ويستيروس وهو السبب اللي كان خلاه لانه يهرب من ويستيروس ومشى لاسوس. اللي نقدروا نقولوا في هذا لو جروب هذا لان كل عنصر فيه عنده واحد العلاقه وبين عنده واحد القصه مع واحد العنصر اخر حتى هو كاين في هذاك لو جروب. هذه واللي خلى هذا لو جروب هذا يدوزو فيه واحد لي ديسكور زوين بزاف وبعض المرات يضحكوا بزاف. ومن بعد جون سنو تيبغي يرجع السيف اللي كان عطاه مورمونت لولدو اللي هو جوغا، وجوغا ما بغاش حيت تيشوف راسو لانه ما يستاهلوش وتيقول ليه بلي انه خليه عندك وغادي يورثوه من وراك ولادك. نقدروا نقولوا على هذه القضيه ديال الاولاد في هذا ليبيزود هذه كانت طرحت بزاف المرات، شفناه دابا مع جوغا وسنو وشفناها حتى مع تيريان مع دينيريس. ابخي في وينترفيل تنشوفوا سانسا واغيا اللي تتفكروا واحد لاسين قديمه مع بابا نيد ستارك وتتقول في الاخر باللي قتلوه لينا ستارك بالمساعده ديال سانسا، وتتجبد لا لاتر اللي كانت صيفطات سانسا في سيزون 1 لروب ستارك وتتقول ليها باللي نتيا غدرتي بلا فامي ستارك. وهنايا سانسا تخلعت ملي شافت هذيك لا لاتر وخافت على ان اغيا توريها لي زالي ديالها. وهنايا الا شافوها سوا غادي يعذبوا سانسا على اساس انها غدرات بلي ستارك وبلي سينيور دي نور، وبيان غادي يمشيو وغادي يخليوها وغادي تخسر هكا كاع لي زالي ديال لي نور اللي معول عليهم على اساس انهم يعاونوها في لاغير ضد لي وايت وولكرز. هنايا هاد لا طونسيون اللي دايرين ما بين سانسا واغيا ما عندها حتى معنى، حيت البيرسوناج ديال اغيا مرون مره تيبينوا لنا ظريف كيما شفناه مع لاغمي ديال لي لانيستر، ومرات يضحك مع بغيان، ومره بسيكوبات مع سانسا. اون غرو حتى ليتل فينجر ما عرفوا ما يديروا ليه من سيزون 5 تيبينا بحال تيقربوا ليه على شي سبه كيفاش يقتلوه ويحيدوه من هاد لا سيري كامله. من بعد تعاودوا رجعونا على لو جروب ديال جون سنو وتيبان لنا على ان ساندوق ريغان تيوقف قدام واحد الجبل وتيقول لهم باللي هذا هو نفس الجبل اللي كان شاف في لا فيزيون اللي كنا شفنا في ليبيزود الاولانيه. واذا لاحظتوا هذا هو نفس الجبل اللي كان بينوا لنا فيه في سيزون 6 بغان مع تري اي دريفن ملي كانوا رجعوا لهذيك ليستوار ديال Children of the Forest. هاد البلاصه هذه الا قارناها بهاد لاسين اللي كاينه دابا شفنا مع ساندوق ريغان ومع الاولى اللي كان شاف بغان في لا فيزيون ديالو، كاين واحد الاختلاف كبير ان البلاصه في الاول كانت فيها الربيع وكانت خضراء ودابا ولا فيها الثلج بزاف. وهذا الشيء تيجي باش يثبت الهضره اللي كانت تقول اولد نان في لي زيستوار ديالها اللي كانت تعاودهم البغان بان لي وايت وولكرز هما السبب حتى لي سيزون في ويستيروس ولاو مخربقين. ابخي دينيريس اللي تتبان لنا خايفه على جون وما تدوي مع تيريان على حساب لي بريباراسيون ديالها بور لا رونكونتر مع سيرسي. كيف ما تيبان كل وحده باغا تقلب كيفاش بيجي الاخرى في الوقيته اللي غادي يتلاقاو. مي تيبان لنا على ان تيريان
وتجيبين دايرين بحساب هذا الشيء هذا، وتيبان لنا على ان كل واحد غادي يحاول كونترولي من جهته باش ما يقدرش يطرا هذا المشكل هذا اللي تيوجدوا ليه كل من دينيريس وسيرسي. وابخي داكشي اللي كان طرا في سيزون 1 مع ميري مازدور، دينيريس ما تقدرش انها تولد، وهذا الشيء اللي غادي يخلق مشكل من بعد. شكون اللي غادي يورثمو عليها، شكون اللي غادي يورثمو وراها الا ماتت، حيت كاع لي طاغاريان ميتين. اذا هنا هي خاصها تعزل شكون اللي غيتيل ديالها، وبها شكون اللي غادي يقدر يورث موراها. كاينين بليزيور كونديدا ومن بينهم غاندري كما تنعرفوا هو ان باطاغ ديال روبير باغاتيون، يقدر يورث بسيفت هو اللي غيتيدير لي باغاتيون اللي كان روا، وحيت لي باغاتيون حتى هما لي ديسوندون ديال لي طاغاريان من لا غروند مير ديال روبير. كاين جون الى عرفوه على انه ولد غايغار طاغاريان، والى تزوج بدينيريس حتى هو غادي يقدر انه يورث مورا دينيريس. من بعد تيرجعونا عند لو جروب ديال جون اللي جاو وصلوا واحد لا طومبيت دو نيج، وهنا طرا واحد البلان لي بيرسونيلمون ما فهمتش فيه والو. كيفاش ملي تيهجم هذاك الدب على واحد فيهم الاخرين فين تيكونوا، ساشون على كاين غير دب واحد. بلان ديال ساندور كريغان معروف لانه تيخاف من العافيه، ولكن شنو هي الاكسكيوز اللي عند الاخرين؟ جاو فواحد لاسين بغاو تيبينوك على بزاف، بغاو يحيدوا طروس من ليستوار. بغيتي تحيدو ماشي مشكل، ولكن ماشي بهاد الطريقه هادي. الطريقه اللي تبان لي لوجيك هي تخلي السيد توقف قدام هذيك لاكيغ مع لي واش ووركرز، وديك الساعه لما تتبان لك راه مات واحد الطريقه اللي يقدر تدخل لك لعقلك، ماشي بهاد الطريقه هادي اللي هما يا 7 ولا ما 9 ما فهمتش، مره تيبانو 13 مره تيبانو 10 مره تيبانو 7، ما فهمتش كيفاش داروا لهم هاد الحساب. وملي تضرب واحد فيهم ما تيبان حتى واحد، تيبقى غير واحد. من بعد تيبان لنا لانهم قدروا يشدوا واحد من لي واش ووركر من بعد ما قتلوا الشاف ديالهم، وتيبان لنا لان هذاك اللي بقى ماشي الشاف ديالو، هذاك اللي كان قتلو جون سنو، سينو غادي يكون حتى هو مات. ابخي من يبدا هذاك لو واش ووركر تيغوت لاغمي ديال دي ارمي اوف ذا ديد جات في لا دايريكسيون ديال لو جروب، تما كاين صيفطو غاندري الايسواس باش يقدروا يصيفطوا ان كوربو دينيس باش تجي وتعاونهم. هنا غاندري طلع ماشي عداء ماشي اتليت، طلع فلاش ولا عنده لو بوفوار ديال الدرديك. ابخي تنشوفوا طوروس اللي مات بالبرد، مات وصافي ماشي ضروري بالبرد ولكن مات، وشدوا الكور ديالو حرقوه باش هكا ذا نايت كيك ما قدرش يشد الكور ديالو ويحولوا حتى هو لهذاك لو سبيكتر. ولو كوربو اللي كانوا صيفطوا من ايست واتش وصل دغيا دينيريس تشد الطريق باش تجي لعندهم، وتيجي عندها تيغيون باش يقدر على انه ما يمنعهاش، ولكن ما تتسوقش ليه. وهنا تيبان لنا لان دينيريس ما بقاش يتسوق الهضره ديال تيريان سيرتو في لي زافير ميليتير ديال ساندور كريغان لي واش ووركرز تيهجموا على لو جروب من بعد ما عرفوا على ان الارض جمدات. وهنا في واحد لاسين تيبين لينا على ان 5 ديال الناس مضاربين ضد الجيش ديال لي مور. الا كانوا 5 ديال الناس يقدروا يشدوا ضد هذا الجيش ديال لي واش ووركرز، علاش خايفين منهم من الاول؟ ابخي تجي دينيريس وتتعاونهم. وهنايا في واحد القضيه اللي ما فهمتهاش بزاف، هي على ان ملي جات دينيريس عاد سيت جون جاتهم ضاربه ولا باغي يكوفغي صحابو. ولو بيغ هو ذا نايت كينغ جا ناضب ان سول كو ديال جافلون، قدر انه يجيبها في لو دراغون في الدقه الاولى. من المشكله هي علاش خلى واحد لاسيب اللي هي فيكس اللي هو دراغون اللي كانوا فوق منه دينيريس والاخرين، ومشى تيقلب على واحد لاسيب اللي موبيل وصعيب على انها كتجيبها فيها. هادشي اذا كان غيخدم المنطق. ابخي دينيريس تهرب، جون سنو تيطيح في واحد تيطيح في لاك هو واحد من هذوك لي واش ووركرز. من بعد تيجي بنجن ستارك تيعاونوا باش يقدر انه يهرب. وهنا واحد القضيه، ملي جا بنجن ستارك يقدروا يهربوا بجوج، علاش عاوتاني داروا هذا البلان هذا؟ بغاو عاوتاني يقتلوا بنجن ستارك. بنجن ستارك باش قتلوا شحال هادي ماشي حتى لدابا، ولا خلاو واقيلا باش يجي يدير هاد لاسين واحد لاسين دو سوفتاج يعتق بها جون سنو من بعد يقتلوه. وباش كملوها هي كيفاش دوزو الوايت ووركرز من لي ميغ. كنا تنعرفوا على ان لي ميغ فيه واحد لو سورشيداج اللي ما تيخليش لي وايت ووركرز يدوزو منه، وهاد القضيه كنا شفناها مع بنجن ستارك ملي كان تلاقى مع بغان. الى عقلتو ملي كان بغان قال لعمو قال لي يلاه معايا وقال لي راه ما غاديش نقدر ميمكنش ليا ندوز من لي ميغ. وهنا تيجيبوا لينا لانهم شدوا هذاك لو وايت ووركر خرجوه من الجهه الاخرى ديال ايست واش وغاديين بيه لكينغز لاندين. ما عرفتش شنو هي ليكسكيوز اللي داروا باش انهم يدوزوا هاد لو وايت ووركرز، الله اعلم. جوسكا ماتنون ما خرجت شي حاجه نقدر نعرفوها، شي سبه جديده باش انهم يقدروا يدوزوا هاد الوايت ووركر. من بعد تيبان لنا صندوق كريغان غادي يدي هذاك الوايت ووركر كينغز لاندين، وغالبا ما غادي نشوفوا هذاك لو كليغن بول اللي كان كلشي تيتسنى فيه شحال من سيزون هادي، هو داك لو كومبا اللي غادي تكون بين غريغور كليغان و صندوق كليغان.
من بعد جون اي داني كيتزعطوا في بعضياتهم واخا هو لو نوفو ديالها. هنا كتبان لينا لا ديريكسيون ديال لا سيري فين غادا، غالبا غادي يتزوجوا وغادي يديروا اليونس وغادي هو ياخذ هذاك لو دراغون دروغو. هادشي الا ما تلاقاش جون سنو مع خو بران، حيت كما لاحظتوش عمر مرة مشى جون سنو لاستواس ورجع وتي ايفيتيو هذاك اللقاء بينو وبين بران اللي هو قريب ليه بزاف غير في وينترفيل. في الاخر ديال ليبيزود تيبان لينا د النايت كينغ تيجبد لو دراغون وتيحييه، وهنايا تيرجعوا لينا هذاك لو دراغون ليجوندير كاشور دو غلاس اللي نقدروا نقولوا هو اللي غادي يكون في الكومبا الاخرانيه بين جون دينيريس و د النايت كينغ. وغالبا في هذا الكومبا غادي تموت دينيريس انهم جدوا ديك القضيه ديال لا سكسيسيون والورث. واخر حاجه هي واحد لا فورماسيون عطاوها لينا على لي وايت ووركرز، هي كلشي ديال الوحش الرئيسي تقتلوا كاع لاغمي ديالو كتموت. هي واحد الحاجه اللي كنا شفناها بزاف ديال الافلام اللي فاتوا بحال لورد اوف ذا رينجز، انديبندنس داي. وهنا نقدروا نقولوا على اننا كنا في واحد السيري اللي حاجه اللي زوينه فيها هو الغياليزم ولا لوجيك، وكنا تنقولوا على انهم ما يمكنش على انهم يربحوا ضد هاد لارمي اوف ذا ديد اللي ما كتموتش. مي فينالمون يجيبوا لينا واحد لا سوليسيون اللي سهله وكلاسيك بزاف، اللي هي انك تقتل البوس تربح لاكيغ ديالك كامله. وهاد الحاجه اللي ما كناش قابلينها، الناس المتفرجين ديال المتتبعين ديال جيم اوف ثرونز ما كانوش يتسناو واحد لا سوليسيون بحال هكا لي ديبيل، والناس اللي مكلفين بلا سيري ولاو غير باغيين يساليو هاد لا سيري ويدوزو شي حاجه اخرى بلا ما يتسوقوا لا لوجيك وبين يحترموا الانتيليجونس ديال الناس اللي تيتفرجوا. وبهذا الشيء نقدروا نساليو ليبيزود ديالنا ونقدروا نقول لكم تهلاو فراسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ليبيزود فينال اللي غادي نشوفوا لا سيمين بروشين. تهلاو فراسكم والله يعاون.